اليوم راح نجرب ارخص وجبة بالعراق. اهلا وسهلا. هاي 100 دولار. والله كاكا عيب. لا. يا ما عندي خردة. صب لنا وجبة 100 دولار. كاكا نعم الله نعم الله نعم الله. شنو راح تسوي له؟ هذا 100 دولار. 100 دولار. ايه. هذا الدجاج. هذا الدجاج مخبل. هذا إيه؟ مو بس مخبل. لا. على الشارع على الشارع. اي والله. sleep لو مو sleep. هذا النايم sleep خيلك وتو. التمن ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. عاشت ايدك. هاي مخبل والله. هاي هذا. تمن درجه اولى. شوف بس شوف. اللبلبي. شوف قلب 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 وين. اللبلبي. والله لبلبي كل شيء موجود، عظم لحم شحم. بس شوف بس شوف لبلبي بس شوف لبلبي. ايش سعر اللبلبي؟ معون 1000 وربع. بلاش بلاش. عندك تشريب لبلبي هم؟ ايه موجود تشريب دجاج اكو، تشريب لبلبي اكو. سوي له معون تشريب لبلبي. لا ما شاء ترتيبات ترتيبات. شوف شوف بس شوف. وين اكو انت ترتيبات؟ بس شوف. سوي له معون لبلبي مرتب، تشريب لبلبي. بعيني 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 بعيني. شوف هذا هاي اسمك جيبه. جيبه. ايه هذا جيبه. بس باوع. هاي يم السلطان. شوف كاك احمد شوف بس شوف كاك احمد. هذا يم السلطان يم الكانيبه على السليمانية. ايش قد سعر هذا الوجبة؟ 100 دولار؟ 100 دولار بلاش. 5000 بلاش. يا بس سعر كل هاي الوجبة فقط 5000 دينار. اي والله. وين واكم بالسليمانيه؟ بالكانيبا، هاي اسمك منطقة كانيبا. ثلاث فلكه احسب هاي موجود. سلطان موجود. يابا اهلا وسهلا بكل اهلا اهلا وسهلا حبيبي. تفضل. هاي لفه كبده. كبده. شوف سعر الكبده؟ شوف شوف شوف. اذا تريد بصل هاي بصل، اذا تريد ترشي هذا ترشي، تريد مشكل هذا مشكل. شوف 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 هذا بس طماطم. كل هاي الانواع. هذا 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 بلاش. شوف شوف هذا يم السلطان يم السلطان. هذا اثنين لازم يلزم. ايش قد سعره؟ 1000 وربع. ما شاء الله. بلاش بلاش. هاي 1000 وربع. عاشت ايدك. اهلا وسهلا يم السركه والسلطان. هذا كبده بس هذا مو محلي. هذا انا ما احب كذب. هذا محلي. هذا محلي. اي والله. ما شاء الله. والله العظيم هذا محلي. شوف لحم عراقي 100%. هذا مال سليماني مال هورامان هورامان. ما شاء الله. شوف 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 الباع. هذا لحم دبع. والله العظيم هاي كيلو اشتريت 20. ما شاء الله. والله العظيم يا ام السلطان هاي لفه مخبل. بس باوع بس باوع هاي زلاطه. شوف.